أيها الناس اتقوا نار جهنم. لا تسيئوا الظن بالوالي، فسوء الظن في الشرع محرم. أيها الناس أنا في كل أحوالي سعيد ومنعم، ليس لي في الدرب سفاح ولا في البيت مأتم، ودمي غير مباح وفمي غير مكمم، فإذا لم أتكلم لا تشيعوا أن للوالي يدا في حبس صوتي، بل أنا يا ناس أبكم. قلت ما أعلمه عن حالتي والله أعلم.